معاكم محمد العتيبي. أنا أدرس في جامعة مورغان، طبعا في البي اتش دي اللي مرحلة الدكتوراه. سعيد اليوم في اللقاء معكم وتشرفت. والله أنا إنسان الحمد لله عائلة كريمة في السعودية، طبعا عند أهلي مصنع وشركة، لكن سمعنا في موضوع الابتعاث وجيت عشان ندعم التعليم مع المهنية. هذا السبب اللي شجعني أكثر إني أجي أدرس في أمريكا. أنا ذهبت إلى بريطانيا قبل كذا ورجعت، ورحت أستراليا ورجعت، فما أدري هل هو ما لي نصيب في البلدين هذه لأنها كلها تتكلم اللغة الإنجليزية، لكن الأخوان شجعوني على أمريكا كأكبر بلد والتعليم فيها متطور، وهي أفضل بلد في العالم وأكبر بلد في نفس الوقت. والله أمريكا قارة، فالإنسان اللي بيجي بيتعلم بيكتسب خبرات وثقافات أخرى، وهذا الشيء ما تحصله في أي بلد ثاني، وهذا أثارني إني أنا أستمر في دراستي في أمريكا. طبعا أكثرهم يقول مرحلة اللغة، لكن أنا بقول الصبر زين باللغة العامية. فأغلب الخوياي وزملائي قابلتهم عوائق وفضلوا أنهم يرجعوا للبلد، لكن أكثرهم اللي صبر كمل، وما شاء الله كمل مسيرته التعليمية، والبلد فيه خير وما زالت تبغى خير من شبابهم. لأن اللغة مش اللغة العربية اللي هي اللغة الأم، بعدين ما تقدر لا تكمل دراسة ولا تقدر تتواصل مع المجتمع هنا إلا بنفس لغتهم. صح فيها عرب، لكن الشيء الشائع والغالب أنك تتكلم بلغة أهل البلد عشان تخلص أمورك. والله الصبر مفتاح الفرج، لكن فعلا المقولة دي أنا آمنت فيها بعد ما جيت في أمريكا. كنت 5 سنوات هنا، ولولا الصبر ما كملت مسيرتي. عن فضل الله توفيقه حصلت عن طريق مكتب أبو زكريا، ومع الفريق ومتابعته تم الحمد لله وصول لمرحلة الماجستير بداية، وتيسرت الحمد لله وخلصنا الماستر، وتم قبولي في مرحلة البي اتش دي اللي هي الدكتوراه برضه عن طريق مكتب أبو زكريا. وكان خير معين، الله يجزاه خير، يعني دائما بيشجع وبيتابعنا، وفريق عمل حتى لو كان مشغول بيتواصلوا معنا. هذا يعني كان سبب رئيسي إني أنا أواصل. صراحة أغلب الشباب اللي حصلوا قبولات قالوا مالك إلا أبو زكريا، فقلنا نروح بنقابل الرجال، وفعلا يعني بعد الله سبحانه وتعالى يعني أنا ترى سافرت ولايات كثيرة بحثا عن الدكتوراه أو بحثا عن الماستر كمان القبول، لكن الله وفقني إني قابلت الشخص هذا وكان باب خير علي. والله تجربة ناجحة صراحة، ولو ما هي بناجحة ما تلقى أنا صرت أفكر حتى إني أكمل دكتوراه. أغلب الشباب اللي درسوا معي الماستر أخذوا شهادتهم ورجعوا، وأنا غيرت اتجاهي وبرضه رجعت لأبو زكريا. صراحة أفضل كلمة اللي نقول المصداقية، هذا الشيء مهم، والمصداقية تربط بالتواصل والمتابعة، وهذا قليل ما تجد. أغلب الناس لما تقابلهم خلص شغله خلاص انتهى الشغل، لكن هم دائما بيتصلوا بيسألوا وإذا في أي مشاكل بتقابلنا وإيش نقدر نساعدكم حتى بعد ما يجيبون لك القبول. فهذه يعني تعتبر ميزة عندهم ما هي موجودة عند غيرهم. بقول اسأل المجرب ولا تسأل طبيب. أنا إنسان الحمد لله توفقت معه في مرحلة الماستر، وكمان كان متابع معايا بعد ما جبت القبول،
وبعد ما تخرجت يعني تفاجأت انهم اتصلوا يباركون لي التخرج، كيف ما ادري. لكن برضه شجعني اني اجيهم، وقبل قبول الدكتوراه ترى الفكره قبول الدكتوراه جاني اكثر من قبول، فترك لي اكثر من خيار اني انا اختار وش المنطقه اللي بدرس فيها وش الجامعه. وانا انصحهم الانسان مجرب يعني الحمد لله.